شلونكم؟ شو اخباركم؟ علاوي. اليوم حلقة جديدة، فيديو جديد، واليوم مقطعنا عن لعبة البحارة، ورجعنا لكم فيديو جديد وحلقة جديدة. اليوم راح نروح ما ندور انه على الجزر والشغلات. فالجزيرة اليوم مالتنا بيها طيارة. آخر جزيرة رحنا لها جمعنا شوية شغلات، وهاي الجزيرة عالطيارة. هسه راويها لكم. هايها. ما بعدنا ما نقدر نطبها، هاي ما نقدر نطبها. هاي شباب اذا رحنا لها انه ما لها فائدة، انتو شفتوا بذيك الحلقة. هاي احنا طابيها، اي مو طابيها، هاي طبيناها بذيك الحلقة. هاي ما نقدر شباب، يعني كل الجزر ما نقدر لها. تعال دور دور. هاي الجزيرة، اوف هاي الجزيرة ما نقدر، بس هاي الجزيرة نقدر نطب لها. تعالوا شباب والله نروح لها. عندنا آخر 13، إنه خلاص باقي لنا 13 وحدة. يقولون ما أعرف شو يقولون. أوكي السلاح ويانا، كل ويانا. أوكي شباب، أوكي يلا يلا يلا، متحمس اني لهاي الجزيرة والله. شكلها هواية بيوت، هواية loot. انا اللي يحمس ال loot. يلا يلا، يمكن بالمقطع الجاي راح نكبر الجزيرة، لأن loot الشباب مو طبيعي. وراح نروح جزيرة قريبة يمنا واجمع فيها شوية خشب، لأن ما عندنا هواية خشب. احنا هسه بجزر المالديف شباب، ما تصدقون انه هاي جزر المالديف شباب؟ شوفوا هاي جزر المالديف. تعال تعال خل نسوي لك، نسوي axe. ما عندنا الادوات، شلون كان طب للبيت؟ اكو بيوت يعني بيبانها ما تنفتح، واكو بيوت يعني بيبانها مفتوحة. شباب وين ال loot؟ وين ال loot؟ صدمة العمر، وين ال loot؟ كل شي ولا تقولوني ماكو ولا اي شي. صماء كبيرة. هاي شنو شباب؟ وال loot؟ لا انا هيج اموتكم. وين ال loot؟ افتح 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 يا رب اكو فشي. لا، هاي بذرة نزرعها ونطلع هواية اكل. اول فشي يعني شوية له فائدة. صندوق ثاني، يا رب يا رب يا رب يا رب. الصبغ شو نسوي بالصبغ؟ انا قاعد اقول لك loot اعطينا صبغ، شو اسوي بيه؟ على بيت احنا طبينا هنا. اي جينا، انا اتذكر اي جينا، يعني بكل هاي الجزيرة اكو بيتين، ويعني بالصورة كان اكو هواي بيوت. تعال هنا نباوع، ماكو اي شي. تعال هنا نباوع، ماكو اي شي، ماكو اي شي. اكو مهمة احنا مخلصيها، هو قاعد يقول لك انتو مهمة وخلصيها. هاي ولا انجاز. تعال اكو مهمات هنا مهمة مخلصيها، ولا شكلها يعني حلوة حلوة هاي. تعال هنا ولا شي اكو. هاي المهمة بعدنا ما مخلصيها. تعال اعبر اعبر الجسر. بس شباب صدق هاي الجزيرة بس هيج، أنا ما مصدق. هي جزيرة شي يسحب. أنا عبالي راح نسوي بيها حلقة كاملة. هلا فتحنا الصندوق. ونقول لكم شباب، اليوم انتهت الحلقة ويانا، ومع السلامة.